فامي بيان اون سو ريتروف فيديو جديده كيف كنتو سولتوني عليها بزاف. فيديو ديال المكملات الغذائيه لي كومبليمون اليمونتير اللي الواحد غيحتاج في رمضان. اللي مازال ما شاف الفيديو اللي قبل عطيتكم كيفاش دوزت انا رمضان قبل الوقت باسكو انا صمت ديجا بديت نصوم وهادشي كامل شرحته لكم وشرحت لكم علاش. جو فوز انفيت انكم تمشيو تشوفوا لا فيديو اللي مازال ما تابونا يتابونا حتى هو. دونك شنو تنديروا اليوم؟ اوني البروميي جور ديال رمضان. بروتين بار حنا فيه مازال سادين. علاش؟ تو سامبلومون باسكو باقي الحال. يلا دابا 5 يلا 4 قل قسم الا بغيتي الفوكس فوالا. دونك اش غادي ندير تو سويت هنا جينا قديت شويه الامور. اش غادي نديرو؟ غادي نديكم باش نقول لكم شنو اللي مزيان لكم شنو مزيان شنو تاخذوا شنو ما تاخذوش. كيف عرفتي تنقول لكم المكملات الغذائيه كومبليمون اليمونتير ماشي اساسيه غير ضروريه تقدروا تعوضوها بالاليمونطاسيون ديالكم غير الا كان عندكم ان ديفيسي في لي بروتيين ولا لي كالوري ولا لي غلوسيد ولا لي ليبيد تتعوضوهم بالمكملات الغذائيه. وهادشي غادي نمشيو نشوفوا. ولكن قبل غادي نمشيو نشوفوا صديقنا سي سعيد نعطيوه مالا دونك فينا بيناتهم. نعطيو له ليست ديال التقادير اللي غادي تخاص بوغ لا جورني ديال اليوم ديال لو بروميي جور ديال رمضان اللي غادي ندوزو في البروتين بار. عينا عليك اخويا يخليك بزاف ديال لاوي. واش باركت لك البروتين؟ واش باركت لك العواشه باش تقول لي عينا عليه؟ شنو رمضان بوك رمضان؟ لما قلتها اخويا صايم انا صايم ما ديرش عليا. صايم ومبروك رمضان السي محسن ومبروك عليكم في رمضان. فينو سعيد خدام فينو كفوا عليه خلوحو اصلا خلوحو. شنو عندنا الله شوف شنو عندنا الله ولي هاني شنو هو غير العاقه ماشي انا. شوف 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 زيد الاولى الثانيه زيد مازال ثالثه بابا كنت فلات زيد بوبا رونطرون رابعه زيد مازال هبط له. سلام هذا صديقي دريس. احتاجيت شي حاجه جوي عند دريس. مبروك رمضان. هذا صافي شنو سعيد اجي تكلم اجي سعيد. السلام عليكم بخير هانين. ما غيجاوبوكش دابا غيجاوبوك في الكومونتير. داكشي اللي كاين هاك نعم بوا هادشي اللي غنحتاج اليوم. 15 بطاطا حلوه 15 بطاطا عاديه. قول لهم زيد قول لهم داكشي كامل اللي فيه. اسكت اوجد لي هادشي عندك في السلعه كاينه صافي كلشي كاين صافي. انا غادي نمشي نقضي شي غلط ان شاء الله. ما تمشي في حالاتك مع المغرب. مع المغرب. ايوا صافي غادي تفطر معنا. مرحبا. يلا نمشي نقضي شي غلط وجد لي صافي. الله يحفظك. قول لي دابا دوك البواطات اش غادي دير بهم؟ شوف دابا بواطه وحده ما فيها البسه. بان لي هنا اهلا سلم على الداري ياك كلشي مزيان. حطيت واحد السطوله ديال اللواء هنا والله يتداو كاملين صادوا كاملين ما بقى والو. بدا كيشم فيهم عجباتو ديال البسه تفاح بدا كيشم فيها بدا كيحكى في يديه وكيشم فيها. حنا دابا السلعه القديمه ديال لي بروتين ماشي الحنا ساليناهم. ساليناهم والحنا دابا غادي نمشيو ناخدو السلعه الجديده كساسوا هي ولا ليك ولا البروتين بار ولا المحسن حتى هو غادي يبدا لا بريز دو ماس. بون بريز دو ماس ديال الفلوس محسن. بريز دو فونتر. هو هنا داك بروميي ايطاج. هذا بروميي ايطاج ولا السوسول؟ بروميير ايطاج سوسول. السوسول جو بونس ديال التوين. انا فين تمشي عند الفورنيسور اوفيسيال ديال لا مارك الفورنيسور اوفيسيال ديالي فورنيسور اوفيسيال ديال الشركه. بانت لي واحد الصلعه تما بانت لي واحد الصلعه السلام عليكم صلعتي فين؟ السلام عليكم بس وي كتخوي شوكو عطيني واحد الشوكو. بدات كاين بوديزي تعمر. انا صمت رمضان قبل انا شهر دوزتو ديالي. هذا الجديد شحال صافي لي كوك هادو لي باك غروناد احسن باغ اللي كاينين. هادو تقدروا تاخذوهم اون كولاسيون اللي كيخرج من لونطرينمون باغي ياخذ اون بتيت باغ ياخذها باسكو رمضان المطور غادي يضرب 4 لي غوبا.
هادو تقدر تعوض بهم الشيكور ديالك ديال من بعد لونطرينمون. انا فايت جربتها بحال الشيكور، تا هو فيه واحد 24 غرام 23 غرام. فوالا الشيكور ديالك كامل، اون بليس عندك واحد لو غو مختلف. ولكن لو ميور هو هذا. لو ميور هادشي انا ما عنديش معليش. تدير ريجيم؟ دير ريجيم؟ عندي شي فورما ديال شي ريجيم. عندي 3 ديال التقنيات. عندي التقنيه ديالي، عندي التقنيه ديال السيده، وعندي التقنيه ديال الشركه. صافي ولكن الشركه اليوم غناخذ داكشي ديال الشهر. غناخذ الشهر. خذ المحل كامل ديال الرويض وجر عندك. يلا كامل بغات ندي. باش نبداو دابا غنبداو. عطيني 2 واي شوكولا و 2 واي فان. انا اخويا مشينا على 4. كما غادي عطيني 4 شوكولات و 4 فان. شي مزيان الكونطابل سايب. ياك اجي معايا. غادي ناخذ جوج ايرون ماكس، غناخذ 100% ايزولات. دير لي تما شنو عندك جوج شنو؟ اي انت بانان كاع. خصني كاينه، خصني جوج شطلاط جوج فان. جوج خلينا واحد. انا جوج. قال لك السي محسن قايدين زوج، غنديو زوج. يلا هز لي. ها هو بينيا كولادا. سي بون. دونك بري كارت اللي تنبروبوزي بروتين بار دو كورس واللي غناخذ حتى انا مابقاش عندي. بلون اي لو نوار. 3 غينر شوكولا. والو غير اللون. تنسولو السي طريق. ياك السي طريق. نعم. لا ديفيرونس بين هذا وهذا غير اللون. المذاق. المذاق هذا زعما تروبيكال. صافي. كوكو اناناس زوين. ليمون روش. وهذا تروبيكال زون. بينيا كولادا انا كيعجبني. T'as besoin d'un pré-workout? Donc tu veux lequel? Pina colada? هما اللي كاين. regarde. عندك تروبيكال، عندك بينيا كولادا، عندك ليمون روش، عندك بلو راسبيري. شوف تروبيكال هكذا ديالك. 3 غينر شوكو 3 غينر فان. اسمح لي 3 3. هذا فاني كتشوف. دابا كي غندير ندير هادشي كامل الطوموبيل. غندير فيهم لي فونت. خلي جوج. يلا صافي خلي جوج. كازين شكلاط هاك وحده. شد علم صافي. دونك هادو هادشي كامل اللي هنا شي كامل غيكونسومي شحال من شهر. اش من شهر؟ انا عندي سيمانه صاحبي ياك باقي عندي واحد جوج خصني ندوز لهم هاد. صافي يلا سير على الله. دابا المثالينا خدات شنو بغات الشركه. خديتي شنو بغيتي الشركه؟ هي شنو بغيتي؟ غناخذوا دابا انا شنو خاصني انا وشنو تاخذوا نتوما رمضان. وما كاينش غير انا اللي غادي نصحكم طريق حتى هو. مرحبا على الرسول. الله يحفظك. اول حاجه لا واي ديالك، لا سورس دو بروتين ديالك. احسن سورس دو بروتين اللي تقدر تاخذ واحسن واي اللي تقدر تاخذ هي اون واي هيدروليزي. تكون احسن من لا واي عاديه واحسن ايزولات فلتري مخيره وتدوز فاسيلمون في الدم. ثاني حاجه كل واحد كيكون صايم وكيكون ديزيدراتي، دونك الميوسكل ديالو كيخوى من الماء. شنو تقدر دير؟ تقدر تعمرو بالكاربز. وكيجي كاربز دي فيتاغو. دونك الفيتاغو مزيان باش تعاود تغوشارجي ستوك الجلوكوجين ديالك وباش تحافظ على واحد شويه ديال الماء. في كل واحد ما كيشربش النهار كامل، الميوسكل ديالو كيتخوى من الماء. ان مكمل غذائي اللي كيخليك واحد شويه ديال الماء في الميوسكل ديالك. كرياتين. دونك كرياتين فيتاغو واي لا باز دو شي باز غير نقدمها لكم لي احماض امينيه ديما لي زاسيد اميني موديرن. انا شنو ناخذ؟ انا بيرسونيلمون تناخذ انا نقول لكم شنو ناخذ. عندي واحد السطيح في النهايه، ما بقاش عندك ديك موديرن بلا ذوق. تناخذ احسن كنت ناخذ موديرن بلا ذوق وتنخلط معاها اكستاند حيت فيها لي زارون زوينين. مال دونجلون معانا. C'était 800 dirhams. شو تندير؟ 400 dirhams 400 dirhams. ديالك موديل 400 dirhams. Extend 400 dirhams. C'était 800 dirhams. اللي بغيت الله يحفظنا خصني ماشي سعودي غير جي لا شونس دافوار مي بروتين ماروك جاتني في الطريق. اي مع هادشي شنو كاين مازال لا باز عاوتاني عندك لي زوميغا 3 غادي تاخذهم في شاك غوبا ديالك. اي في وقت الفطور غادي تزيد ليا مولتي فيتامين. كارنيتين غادي نحتاج بري ورك تاعنا دي كورس هيدرو بيور لا باز كيف ديما شوكولا للسحور ديالي باش نبدا بعد المرات. دونك عندي لي شيكر ديال غروناد، خديت جوج بنان جوج شكلاط بيض كاكاويت، وعندي هنا بواطه ديال لي بار خديت فيها تخليطه. دونك ها هما لي زارون كاملين اللي كاينين. لي كوك عندك 1 2 3 4 وهادو 5.
هادو ماشي بحال هادو. دونك فوالا ان شاء الله انا نبدل شويه من لي بانكيك في السحور. دونك هادشي اللي خديت. كرياتين ما خديتهاش باسكو عندي، الفيتاغو تا هو ما خديتوش باسكو عندي. ولا بغيتو تشوفوا راه في مي بروتين دايرين دي كومبو عندك. ياك كاينين لي كومبو شفتهم في لاباج، كاين دي كومبو اما واي بي سي ا اما كازين بي سي ا اما واي جينر بي سي ا. هادشي كامل تمشيو تشوفوه في لاباج انستغرام ديال مي بروتين. كل واحد والتقديه ديالو. دونك كل واحد بروتين ديالو. دونك دابا فيو كو خدينا هادشي شنو غادي نديرو؟ غادي نعاود ندوز على البروتين بار، غادي نشوف داكشي اللي غادي خاص بوغ التقديه. اي فاش توصل ان شاء الله الوقيته ديال الفطور ندوزو نترينيو. الله اكبر. كي ودن سكون فا فيغ، غادي نشربو الماء، غادي ناخدو الشيكور ديالي، نتسناو على الاذان يسالي. كيف داك العام غادي نديرو، غادي نعاودو نمشيو عاوتاني على نفس الخطه. دونك باش غنقسم الصيام. براشي حب خاطر صافي انا مسافر صافي. الله يديك على خير. الله يحفظك صافي. شوف مع دويت مع محسن هو غادي يديك الامر. صافي صافي. يلا سير يلا صافي فاتك. يمكن الا كنا غنبداو الاثنين ان شاء الله. صافي يلا سير. T'as pris des dates? وي هما عندي 7. لا شحال عندي 3 7. نصحى moi j'ai du temps. انا ما خاصنيش j'ai du temps j'ai du riz. صافي. دونك تما باش غادي نقسم الصيام وغادي ناخذ شيكور د لاواي كيف درت داك العام، نعطي اون سورس دو بروتين رابيد لو كور ديالي. ديك الساعه ناتاكي السيونس عاد من بعد نقدر نشوف. معناتها بنت مسكينه كاينه بنت حتى كتسنى في التاكسي لها. سولها الا بغات نديرو ماشي مشكل ما خافتش. En train de chercher un taxi, je savais Moi, je suis allée vers le taxi. Le gars, il me dit 100 balles. 100 balles Je peux garder ta course. دونك انا غادي نعطيك لا سيونس. واحد داز واحد 3 ساعه من بعد لو شيكور ومن بعد تما كيف تنقول لكم في رمضان الواحد ما كيتسوقش على لونطرينمون. لو بلوس امبورطون هو الصلاه والعباده. الواحد ينسى الفورما ديالو، عندك العام كامل باش تطلع فورما، ماشي انت غادي تجي في شهر رمضان غادي تقول لي بغيت نطلع فورما. داكور الواحد كيرتاح، لي زورغان ديالك كيرتاحوا، الميوسك ديالك كيرتاح، لي زارتيكولاسيون كيرتاح، السيستيم نيرفو كلشي كيرتاح. دونك غادي نمشيو على واحد لا سيونس خفيفه. عندنا لي بيك غادي يخدموا لي بيك، الاخر كيطلع عليا. عندنا لي بيك غادي نمشيو على بور لو ميوسك ديال لو بيك هو ميوسك كبير. بلاص ما ندير 5 تمارين غادي ندير غير 3 تمارين، بلاص ما ندير 4 لي سيري غادي ندير 3 لي سيري، بلاص ما ندير 15 غير غادي نمشي على 12 غير عادي. وغادي نهز 70% ديال لا شارج اللي تنهز. سي كوا سي فري خصني ناخدو كراتني ملتي فيتامين لا باز تخاد في الفطور. داكور لا باز دو شي باز ملتي فيتامين اوميغا 3 هادشي كامل نوري لكم دابا نيت. انا عندي هنايا ندير فيها داكشي كامل اللي محتاج. دونك شنو عندي هنا؟ عندي ملتي فيتامين ها هو ديال ريفلكس، عندي اوميغا 3 وعندي جلوكوزامين. دونك هادشي تناخد في الفطور. هاديك الساعه نعطيكم لا سيونس. ندير لكم دي زيكزارسيس غيكونوا دو باز. دونك غندير لكم مونتاج. I just wanna be the greatest. Everybody knows my name. Shit, I'ma have this whole fucking game list, spitting with insane wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I love this lame shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me. It's about me. Keep my head down, let my mouth speak. They surround me. They all about the clout. See where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. So they doubt me, they don't know nothing about me. So their mouths free. ندويش على طون دو ريكوبيراسيون. واحد دقيقة ونص بين كل سيري و 3 دقائق بين كل اكزرسيس. دوبل ديال الخارج رمضان. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to Allez, explique. Deuxième exercice pour le bas des pecs. Premier exercice fort, deuxième تحت. ندوزو دابا الواحد. كنصحكم ندوزنا لي 3 all intentional, professional, so I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane. I'm not ever gonna make it cause the game has changed. I'm not good enough. غناتاكي دابا لو بروتوكول ديال الله غادي ناكل غوبا ديال بصح. دونك زعما ان بلا كونسيستون
غادي ناخذ كلين. انا كيف قلت لكم تبع لا ديت، اللي بغى لا ديت غادي نحطها، نحاول نحط اون بروشين فيديو نحط فيها لا ديت كامله اللي غادي تقدر تتبع 4 غوبا 5 غوبا كاع. نقدر نعطيكم 6 لي غوبا كل واحد على حساب، باسكو خاصك تحاول تاكل على حساب المانتيان ديالك، كل واحد خصو يمشي على المانتيان ديالو. هذا هو الاوبجيكتيف ديالنا ديال رمضان، المانتيان. دونك انا نوريكم كيفاش غناكل. طاكليتير خديت شويه ديال لي بات معاهم السومون اي بتيت صوص ليجير، ياك سلمون صوص ليجير. عند لالا لا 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 لي صالاد ديال لي ريستورون. واش ندير لي ريستورون؟ واحد البولي بعدا كيبان ليا. سا سي اون بون بتيت صالاد. طون، طوماط سيريز، افوكا، روز، فلفله، ريكوتا، كونكومبر، مايس. صافي مزيان. بتيت صالاد بور كومونسي. هذا نعيط لسعيد. سعيد غندير ناقص من البصاره. علاش؟ باسكو مازال ما كملت البصاره اللي خديتو سونطرينمون. دونك ها هما اش غادي ندير فيهم، غادي غير نزيد معاهم واحد فيتامين سي الا بغات دير الفوكس. فوالا دونك فيتامين سي مهم بزاف. شنو هي هادي؟ اوي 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 نشوف هادي. شوف اوي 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 بلجيه مشخ صوص دو كاز. لا لا صوص كايناش ما لقيتيهاش. دونك صوص بلونش 0 كالوري. غادي نزيدها في واحد شويه ديال لا سالاد بوغ ابورتي ان بو دو. حتى انا عندي فيتامين سي غنديرها في البيسا. سعيد شحال ناخذ من بعد؟ ناخذ بساعه. لا خديت بزاف. غادي واحد درس واحد الساعه بحال هكاك ناخذ واحد اون بار بروتيني ديال الكروناد. وقت لافار في الثلاجه تبرد. هاي الجديد بار بروتيني. هادي قلت اجي نجرب كوفيز كريم ديال البروتين. كاينه كوموند كيعيطوا. غنجيب هنا شحال فيها 23 غرام ديال البروتين. بغيتي نشوف فوكس 23 غرام دو بروتين. Ça marche. Patate douce, brocoli, ça marche. De rien. Bisous. ما قلتيش لي بيزو. Podium. دونك فوالا. دونك عندنا الشيكر. هذاك الشيكر فيك تا هو فيه صوص دو غليسيد دونك غنحسبو غوبا. دوزيام غوبا هذاك. بتيت كولاسيون. تروازيام غوبا. غادي يبقى لينا واحد الجوج عاوتاني. لا هذيك صافي هذيك سوا تاخذوا الشيكر و7 طماط، سوا تاخذوا الشيكر والبنان. ولكن فوندان دو بريفيرونس تاخذوا الطماط. مزيان البنان. ولا الطماط. نص كيلو. 1 hour later. بون كاتريام غوبا جوبونس ولا تروازيام غوبا. خديت ديك لا سالاد اللي كنت وريتكم قبيله. دابا شحال الساعه؟ 3:30 وقيته ديال السحور. حنا مازالين في البروتين بار، مازالين خدامين. دونك غادي ناتاكي لو السحور. غناخذ الشيكر غادي ندير فيه كازين. ها هي حدايا ديال اورماكس شوكولا. مازال وي حنا باقيين. غنزيد معاه عاوتاني دو لا واي. غادي ندير سكوب ومع هادشي عندي الله يا ودي كلشي ديالك. هاك عمر ليا شارجي مزيان. واحد لافاق غنزيد هادي السحور مع الشيكور لاواي. غنزيد مع هادشي خبزه ناضيه. غندير فيها العسل، غندير فيها البنان، بيض الكاويت. علاش باقي حاجه شويه باقي حاجه وبيض الكاويت. واحد شويه ديال الفرomage 0%. دونك فوالا هذا هو غادي نعطيكي ديال السحور. جيسبيغ كاينين من هاد الغدا. 1 hour later. What time isn't it? باقي ها هاهي جبتها لك. غادي نسدو دابا. دونك جيسبيغ تكون عجبتكم الفيديو. بلاتي الا بغا يدير فوكس بغا خلينا نديرو بعد هاد لا فيديو هادي. فوالا دونك انا عطيتكم المكملات الغذائيه اللي غتحتاجوا في رمضان. نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نعطيكم بروغرام ديال لاليمونطاسيون عرفتكم محتاجينها وكاملين محتاجها. واليوم عطيتكم بعدا انا بيرسو على لا ديت اللي تناخذ في رمضان. هادشي كامل اللي شفتو تناكل. دونك كيف قلت لكم لوبجيكتيف ديال رمضان سي المانتيان. دونك حتى نتوما جو فوز انفيت انكم تعولوا غير على المانتيان. حيدوا على لا بريز دو ماسك كيف قلت لكم عندكم العام كامل. الواحد ما يبقاش يصدع راسو على رمضان على غنطيح الميوزك ما غنطيحش الميوزك ماشي مشكل. غادي يخرج رمضان غادي يتفرقع داكور. رمضان نساه سي صلي و
سعيد ما عرفتكش صاحبي تنقول شكون والله ما عرفتك بالله باقي صايم سعيد تكلم دونك عجبتك لا فيديو تابونا باش تشوف لي زيبيزود الجايين واللي مازال ما شاف لي زيبيزود القدام ديال رمضان حتى هما سيشوفهم بغيتي اي حاجه عن لايز انتليكسيون ديال السيت هنا لتحت بغيتي ناقص 10% موان 10% ديدكسيون دخل الكود ديال بنجيتيس بغيتي اي حاجه عند نايك عندك دو نايك ستور عندك في الموروكو مول وعندك في مارينا وعندك عاوتاني في 110 بولفار انفا دونك عندك ثلاثه وبغيتي عاوتاني ناقص 10% موان 10% ديدكسيون دخل الكود ديالي بنجيتيس نوفو كود ريدكسيون عند نايك بدلتو ولا بنجيتيس دونك حتى هو هنايا عجبتك الفيديو بارطاج ان بتي بوز بلو نقول لكم ا تري بيتون ان شاء الله بو نوفيل فيديو